इंशाअल्लाह दो जहां में अपना बेड़ा पार है। من إكرام الله تعالى لي أنا العبد الفقير لله أن أكرمني بزيارة هذه المؤسسة الدينية التي تسمى مركز الدعوة الإسلامية فيضان مدينة. هذا المركز الإسلامي العالمي الذي جمع ما تفرق في غيره من المؤسسات، وقل أن يوجد في بلد إسلامي مثل هذا العمل المتكامل. هذا العمل في الحقيقة عمل أمة بكاملها، فنحمد الله أن أرانا في هذه الأمة أمثال هذا الشيخ المجدد مولانا الشيخ محمد إلياس القادري، وأرانا خلفاءه وطلابه وتلامذته الذين هم في أعلى مستويات العلم والأدب والتربية، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. فجزى الله هذا المجدد الكريم الكبير الذي ينطبق عليه حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنن الإمام أبي داود رضي الله عنه: إن الله يبعث على رأس كل 100 سنة من يجدد لهذه الأمة أمر دينها. فالشيخ اليوم هو أحد المجددين في العالم الإسلامي، فندعو الله سبحانه وتعالى له بالبركة في عمره والبركة في صحته وعافيته، وأن يديم الله تعالى بركته علينا وعلى المسلمين، وأن يبارك في طلابه وخلفائه إن شاء الله، وأن يعمم نفعهم وبركتهم للعالم كله حتى يصل هذا النور إلى كل قلب وإلى كل عقل وإلى كل بيت بفضل الله تعالى ومدده إن شاء الله. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه. हमको तार सुन्नी आलिमों से प्यार है इंशाअल्लाह।